ترى احنا فعلا في سنة 2024؟ طب وعرفنا منين؟ ويا ترى هل فعلا السيد المسيح اتولد سنة 1 ميلادية؟ طيب ليه في كنايس بتحتفل بميلاد السيد المسيح يوم 25 ديسمبر وكنايس تانية بتحتفل بيه يوم 7 يناير؟ طيب قبل ميلاد السيد المسيح كان التقويم اسمه ايه ومعمول ازاي؟ طب تعرف اسماء الشهور الميلادية اللي احنا بنتعامل بيها دلوقتي جت فكرتها منين؟ لو عايز تعرف إجابات كل الأسئلة دي وأكتر يبقى تابع معايا حلقة النهاردة علشان تعرف أصل الحكاية. بص بقى معايا يا سيدي، أول حاجة لازم نعرف الفرق ما بين التقويم والتاريخ. التقويم هو تقسيم الزمن لسنوات وشهور وأسابيع وأيام وساعات. أما بقى التاريخ هو الرجوع لنقطة محددة في الزمن علشان ننسب لها الأحداث، زي مثلا لما بنقول إن الرسول ولد في عام الفيل، أو في السنة الثالثة من حكم الملك الفلاني حصل كذا، أو قبل حدوث الحدث الفلاني بكذا سنة. زي ما بنقول مثلا زي ما بنرجع التاريخ للهجرة أو لميلاد السيد المسيح أو لأي حدث من الأحداث المهمة. وده الفرق الجوهري ما بين التقويم والتاريخ. بص بقى يا سيدي، حكاية التقويم دي حكاية قديمة جدا، ويعتقد ان اول الشعوب اللي استخدمت التقويم هو الشعب المصري القديم، وكمان كان في شعب بلاد ما بين النهرين، ودول من اقدم التقاويم اللي استخدمت على وجه الارض. والمصري القديم قسم السنة لثلاث فصول: فصل لفيضان نهر النيل، وفصل لرمي البذور، وفصل للحصاد. كل فصل من الثلاثة فيه 4 شهور، يبقى السنة كانت عبارة عن 12 شهر، بس الشهر كان 30 يوم، وبكده فضل 5 أيام. الخمس أيام دول سماهم المصري القديم النسيء أو الشهر ال13، وكانوا كلهم مخصصين للاحتفال بالأعياد، أعياد الآلهة وغيرها من الأعياد. وبكده كانت السنة عند المصري القديم 365 يوم متقسمة ل 13 شهر، 12 شهر مدتهم 30 يوم، وشهر واحد مدته 5 أيام. وده هو الأساس اللي اعتمد عليه التقويم القبطي اللي لسه شغال لحد النهاردة، واللي أسماء الشهور بتاعته يعرفها فلاحين مصر لحد النهاردة: كياك وطوبة وأمشير وبابا وغيرها من الشهور. التقويم المصري القديم ده كان تقويم شمسي بيعتمد على حركة الشمس ودورانها حوالين الأرض، والتقويم الشمسي ده اكتشفوا إن هو أدق بكتير جدا من التقويم القمري. إنما التقويم الميلادي بتاعنا اللي احنا شغالين بيه دلوقتي ده فهو خليط ما بين التقويم المصري القديم اللي لسه حكي لكم عنه والتقويم الروماني. ايه بقى حكاية التقويم الروماني ده؟ أما التقويم الروماني فكان تقويم غريب جدا، كان مقسم السنة ل10 شهور بس، وأيام السنة ما كانش ليها عدد محدد. يعني مرات كانوا بيحسبوا السنة 377 يوم، ومرات تانية كانوا بيحسبوا السنة 355 يوم. والاختلاف في عدد أيام السنة ده كان ليه أسباب كتيرة، منها مثلا أسباب عسكرية، لو بيحاربوا مثلا يطولوا السنة لحد ما الحرب تخلص، وأحيانا بتبقى أسباب سياسية، عايزين يزودوا فترة حكم حاكم معين أو يقللوا فترة حكم حاكم تاني فيغيروا ويلعبوا في أيام السنة. وده هو السبب اللي دفع الرومان لما دخلوا أرض مصر إن هم يبصوا على التقويم المصري القديم أو التقويم القبطي. والكلام ده كان سنة 46 قبل الميلاد، في عصر الحاكم يوليوس قيصر، لما جه مصر وجاب واحد من أهم الفلكيين المصريين، وهو الفلكي سوسيجينوس السكندري، واللي قال ليوليوس قيصر إن السنة عدد أيامها الصحيح 365 يوم. وبساعتها يوليوس قيصر قرر إن هو يقسم شهور السنة ل 12 شهر، وضاف شهرين زيادة على الشهور الرومانية اللي كانوا عاملينها قبل كده، وغير في التقويم الروماني، خلى بعض الشهور يبقى عدد أيامها 30 يوم، وبعض الشهور يبقى عدد أيامها 31 يوم، وغير الشهر السابع في التقويم الميلادي أو في التقويم الروماني وخلاه على اسمه، وبقى اسمه شهر يوليو. وكمان
اكتشفوا إن السنة مش 365 يوم بس، ده كمان في ربع يوم زيادة، وده اللي خلاهم يحسبوا إن كل 4 سنين تيجي سنة واحدة كبيسة عدد أيامها 366 يوم. وبكده الشكل المتعارف عليه للتقويم الحالي كان تقريبا اكتمل، لحد ما بيجي بعده الحاكم أغسطس اللي هيقرر إنه اشمعنى يوليوس يبقى ليه شهر باسمه، أنا كمان عايز شهر باسمي، ويحول شهر 8 لشهر أغسطس. وعلشان شهر أغسطس ما يبقاش أقصر من شهر يوليو، يلعب تاني في تقسيم الشهور وعدد الأيام، ويغير في عدد أيام الشهور علشان شهر أغسطس يبقى هو كمان 31 يوم، ويبقى أقصر شهر في السنة هو شهر فبراير، لأن هم كانوا بيعتبروا إن شهر فبراير هو شهر النحس، لأن كان بيتنفذ فيه أحكام الإعدام. سمى التقويم اللي عمله يوليوس قيصر باسم التقويم اليولياني، وكانت بداية التقويم فيه أو بداية التاريخ فيه بترجع لسنة 753 قبل الميلاد، اللي هي سنة تأسيس مدينة روما. القرن السادس وتحديدا سنة 532 ميلادية طلع راهب اسمه ديونيسيوس وقال يا جماعة ازاي بنحسب التقويم وبنرجعه لسنة إنشاء مدينة روما، وفي حدث أهم بكتير من كده لازم نرجع له بالتاريخ، وهو سنة ميلاد السيد المسيح. وبالفعل بدأ يعمل حساباته لحد ما توصل للسنة اللي ولد فيها السيد المسيح عليه السلام. لكن بعدها بفترة وبعد ما العلماء والمؤرخين رجعوا المصادر والكتب والحسابات، اكتشفوا ان ديونيسيوس غلط تقريبا في حوالي 4 سنين، وان تاريخ الميلاد الحقيقي للسيد المسيح يرجع لسنة 4 قبل التاريخ اللي هو حسبه. يعني المفروض ان التاريخ بتاعنا دلوقتي نزود عليه 4 سنين كمان علشان يكون بالظبط من سنة ميلاد السيد المسيح. حلو قوي لحد كده، يعني كده عرفنا أصل التقويم الميلادي جه منين، وكمان عرفنا التعديلات اللي جت عليه حصلت امتى وبناء على ايه، وكمان عرفنا امتى بالظبط بدأنا نحسب من ميلاد السيد المسيح، واكتشفنا كمان ان التاريخ بتاعنا في 4 سنين كمان زيادة. لكن في لسه أسئلة ما جاوبناش عليها، زي مثلا أسماء الشهور دي جت منين ومعانيها ايه، وكمان في أسئلة زي ليه بنحسب ميلاد السيد المسيح يوم 25 ديسمبر أو يوم 7 يناير، ليه الاتنين مش متفقين على ميعاد واحد، وليه أصلا تاريخ ميلاد السيد المسيح مش يوم 1 يناير. إجابات الأسئلة دي بقى وأكتر هنجاوب عليها في الحلقات الجاية من حواديت الدكتورة. ما تنساش تعمل متابعة للقناة واشتراك فيها ولايك وشير للفيديو ده، وتسيب لي كمان تعليق تقولي فيه ايه هي أغرب معلومة عرفتها في حلقة النهاردة. وانتوا طيبين.